السلام عليكم، واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ نتوما مزيان؟ نتوما على خير بخير؟ احوالكم طيبه؟ عواشركم مبروكه من الصباح حتى لدروكه. ايوا الحمد لله. يا ربي دير لي شي تاويل، يا ربي يا ربي يا ربي. قتل دابا غا قولوا لي حق الله. نقي بعدا شوية ديال النافع، ندير شي شوية ديال سلو، ندير واحد شوية سلو كنقي الزراع زعما. دابا راه جني في هاد التنقية ديال هاد الشيء، حق الله راه جني في هاد التنقية، جني في هاد التنقية ديال هاد الشيء هذا. تنبغي كلشي واجد، تنبغي الواجد انايا. واش غنقول لكم الخوت، راه ما ديوش عليا لا تنيرفيت ولا قلت شي هضره، راه يعني راه كيخليوني نقول اي حاجة نقولها، يعني راه ما تيحشموش، وراه ما ديوش عليا يا انا وايلي والله. راه تيدخلوا كيمرضوني، راه كيمرضوني، يعني راه كنتعصب والله العظيم. ودخلت عليكم بالله ما عرفتش كما درنا معاهم وحنا، ياه كما درت معاهم وحلت يا ويلي. اش بنادم يتعاون معاك فشي لعبه راه ما تيتعاونش والله العظيم. درنا معاهم شي محتوى زوين تيعايرونا، درنا خايب يعايرونا، خرجنا طلبنا المساعدة عايرونا. ما هما تيصحاب ليهم انايا انا راني انا تنموت بالجوع. انا الحمد لله واكله شاربه، ما خاصني تاخير. كيعصبوني. انا قلت زعما لا كان شي واحد غيتعاون معايا، حيت انا عندي هاد البراكه مستافده فيها، وبغيت زعما نريب، بغيت نخرج باش نكري، يعني راه ما عنديش باش نكري واحد 3 شهور ولا 4 شهور ديال التسبيق ولا شهرين، ما عنديش. داكشي اللي كنخدم به كنعيش به الحمد لله. ناضو داروا فيها اليدين والرجلين، وانا راني تبريت ليهم الخوت، يعني قلت ليهم، يعني راه قلت ليهم اللي غيتعاون معايا، ديال بصح، ماشي اللي لقى نمرتي يهزها يدخل يتفلى عليا. يا انا راه ما تتفلاوش عليا، انا تتفلاو على روسكم، فهمتوا؟ واحد قال لي هذاك اللي قلت لكم، اللي قال لي شفتك الحبيب بيش، قالك لي عيش برا الله اعلم. دابا ولاو تيديروا النماري ديال برا وكيدخلوا بهم عند عباد الله كيبانوا بهم. كنتيقش انايا، راه مبقيتش كنتيق. ودابا كي بغيتوني انا نتيق؟ واش تصلتوا بيا 3 سنين وانا كنتقاتل في القناة حتى وصلتها 70,000 وداوها ليا، يعني بلا حياة بلا حشمه. واش هادو مسلمين؟ ها واش هادو بيني وبينكم واش هادو مسلمين؟ يلا داوها ليا، حيدوا سميتي وداروا سميت نور وخلاوها دالعه في اليوتيوب. وراه شوفوا راه من حقي راه نتنيرفا، وكيدخل واحد اخر يتفلى عليك من الفوق. يعني هذا راه يعني غادي نمشي للمحكمة، فاش غنمشي للمحكمة راه غنشارك معكم كلشي، راه غندير فيديو قدام المحكمة، راه غنمشي للمحكمة، راه غادي نمشي اما غدا ولا بعد غدا غنمشي، يعني ما غاديش نزقلو، فهمتوا؟ وكيدخل واحد اخر يتفلى عليك، لا هادي وانا بغيت نتعرف عليك وانا بغيت نجي عندك، وانا واش تجيو عندي انا نعاود لكم عليا انا حال الله انا دار الدعاره ولا شنو؟ نتوما شي شوية مرض، نتوما شي شوية مسطيين، ولا شي واحد يدخل تيقول لك وانا بغيت نتعاون معاك، انا راه بغيت نتعاون معاك. ملي كتقول له مرحبا تعاون معايا، تيقول لك ايوا تنتعرفوا بعدا ونتشافوا، تهضري معايا appel vidéo، صيفطي ليا شي صوره، صيفطي ليا شي فيديو. راه الناس اللي كدير الخير اللي كتعاون راه ما كتقولش هاد الهضرة كاع، تيقولوش هاد الهضرة هادي. نتوما بروسكم خص اللي يعاونكم. انا الحمد لله، اللهم لك الحمد لله، صاب صحته ويحمد الله ويشكره. انا الخوت راه مرضوني، انا راه مرضت، انايا مرضت، نكذب عليكم يعني راني مرضت والله. دابا شحال من واحد تيقول لك ايوا بحال داك الصحراوي قال لي ايوا باغي نتعاونوا معاك، ولكني قلنا واحد 3 ايام دخلني واحد شي فلوس، انا راه مقاول كبيرة دخلني شي فلوس ونتعاون معاك. واش دابا نتوما غديروها معايا انا؟ ها ديروها مع وحده اللي يلاه داخله لهاد الميدان، وانا راسنا راني طاحوا في السوشيال ميديا راه 3 سنين وانا ياك عارفه القوة عباد الله. فهمتوا شنو تيقول لك؟ تيعطيك ديك المهلة ديال 3 ايام ولا كيقول لك هاد السيمانة حقا غنتخلص ولا راس الشهر غنتخلص باش نتعاون معاك، باش هو يلقى ديك المساحة فين يلعب عليك. فهمتوا كيفاش؟ باش زعما انا نتيق غنقول غيتعاون معايا، غيتخلص ولا غتجي هذيك الفلوس غيتعاون معايا، وهو غيبقى يدخل appel vidéo تصويره غيتمتع. ولكن مع حبيبه لا، هادي راه حبيبه، هادي انا راه patronne يا انايا. ما كتشوفونيش كي دايرة انا؟ اش ما كتشوفونيش انايا كمارتي؟ انا راني patronne يا انا، حتى واحد ما يديرها بيا. فهمتوا؟ انا قلبي حنين وزوين ومزيانه، ولكن انا راه ما يديرهاش بيا بنادم. انا راه تنقرا بنادم sur place، كنقرا بنادم sur place، كنقرا بنادم في البلاصة، كنقرا شنو كيقول شنو باغي يقول. فهمتوا؟ ما يتقول عليا حتى شي واحد انايا. هادشي اللي كاين. ويلي باش انا ما هادشي راه حشومه، هادشي عيب. بشحال من واحد يقول لك بحال دابا هذا اللي قلت لكم عليه البارح في الليل، بحال دابا هذاك اللي قلت لكم قال يعطيني النمرة ديال الصحافي، راه شي واحد باغيها من ذوي الاحتياجات الخاصة، راه باغيها، ما باغيهاش لشي واحد، باغيها لراسو. قال لك اسيدي انا غنمشي عند يونس غنقول له انا راني هذيك راني بغيتها قدام عباد الله وغنقولها. اخو غتقولها تشوهها راسك والو. ايش نتوما حماق ولا مالكم؟ هاد الهضرة انا الهضرة ديما تنقولها لكم، كنقول لكم اللي باغي يتعاون معايا من قلبو، اللي غيتفلى عليا راه ما عمر ما يوصل داك النهار. هادشي اللي كاين. حيت انايا انا راني مرضت، انايا مرضت يعني، ولاو تيتحاماو فيا يعني، فهمتوا؟ ولا يعني ولاو كيحاربوني، ولاو كيتحاماو فيا، تحاماو فيا يا انايا يعني. حشومه هادشي، حشومه. ياه ها هو قال لي هذاك الكلب اللي قال لي غنصيفطك الحبيب بيش، ها هو قال لك واش الناس غيتعاونوا معنا، نتعاونوا معاك انتي، تعاونوا مع شي وحده اللي عندها الولاد وعندها مسؤولية، ونتش نتعاونوا الناس معاك انتيا. انا غيتعاون معايا الله سبحانه وتعالى. انا كنترجى الله، ما تنترجى حتى شي واحد يعطيني. العاطي الله، الله اللي كيعطي والله اللي كيقلع. صافي سالينا. وانايا الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله ما كنتسناش بنادم يعطيني، الحمد لله واكله شاربه، اللهم لك الحمد. فهمتوا؟ انا بنادم يعطيني غير التقار، ما يعطينيش العاطي الله. هادشي اللي كاين، بنادم يعطيني غير التقار ما يعطينيش. هادشي اللي بغيت انايا. ولكن بنادم ما تيحشمش، وبنادم اللي تيحقر خوه المسلم غيجيب الله اللي غيحقرو. هادشي اللي غنقول. انا حقروني، داو ليا القناة، وعباد الله كيتحاماو فيا وكيزيدوا يحاربوني، ماشي يتعاونوا معايا. كون كانوا بغاو يتعاونوا، كون كانوا بغيتو تتعاونوا معايا، كون كان بغيتو تتعاونوا معايا واخا ديروا غير 1000 ريال لواحد، غير 100 درهم لواحد، كون راكم تعاونتوا معايا، كون راني بعدا على الاقل كون راني مشيت درت محامي على قناتي اللي مشات ليا، كون داك الكلب يتجبد. ولكن الغالب الله، راه نتوما ما كتبغيوش البنادم الخير، نتوما ما كترتاحوا حتى كتصيفطوا بنادم لشي بلاصة كتغرقوه. ولكن اللي كيسبب لشي خوه المسلم شي ضرر راه كيجيب الله اللي كيضرو. هادشي اللي غنقول، وحسبي الله ونعم الوكيل. تحياتي لولاد الناس، تحياتي للناس الزوينين اللي بصح كيبغيو بنادم وكيتعاونوا من قلبهم. اما اللي قلبهم كحل، انا عارفه راسي كاين واحد الفئة كتبغيني وواحد الفئة ما كتبغينيش نيشان، وكل واحد يخلصو مولاه. هادشي اللي كاين.